لفرنسا، il a publié، شفنا صور. اعطيني الصورة الاولى، الصورة تاع رفقه الوالدة تاعو، دار الصورة تاعهم مباشرة مع يماه. Apparemment راح directement. Ça l'a touché tellement que tellement touché، راح مباشرة عند الوالدة تاعو، خدا معها الصوره. اعطيني صوره ثانية للوالده تاعو مع الاب تاعو اللي نشوفوهم في الصور، ولو ان هذه الصورة قديمة شويه، ولكن l'a publiée juste par reconnaissance للوالدين تاعو. علي، واش تحب تضيف؟ انا نقول لك بكل صراحه، انت قلت شكون هادو اللي عبد السلام. عبد السلام، اللي يديو والديهم هكذا يحطوهم في دار العجزة. انا نقول لك tout simplement ما عندهم، ماشي رجال، parce que الا انسان ضعيف ضعيف، سواء قدام زوجته اللي تقول له حاوز والديك، ما ينجمش يقول لزوجته انت اللي هما لا تروحي يا مراة، هادو والديه. هذه وحده. ثانيا ضعيف لان انسان هو faible، ما يشوفها كبرت ولا مسكينه كدا ولا مكمشه. مرضت ولا. انا ما يشوفها وقيلا ما هي شابه ولا ما شاب، يحاوزها. هما généralement بينه وبين المراة généralement اللي تدخل. ولهذا نقول نصيحة للنساء: يا نساء، ما تقولوش لرجالكم حاوزوا والديكم، ما تمشي حاجة مليحه. Au contraire، il faut تربحيهم، عمليهم وكذا، خاطرش اليوم تصيبيها يوم القيامة وتصيبي راجلك، لان الراجل يفرح كي يشوف مرته تعامل والديه، و réciprocité كيف كيف. ولكن قولوا لهم الله يهديكم، parce que غمض عينك غدوه ما كاش. امين يا رب العالمين ان شاء الله.